السلام عليكم، شراكم خياتي؟ شرا تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بواحد الوصفة اقتصادية هايلة وبنينة. راحت عند اختي ضيفة طيبتها لي كي عجبتني، سرقت لها لاوسات وجبتها لكم سخونة تغلي. شوفوا البنات، ب20 برك 20,000 تاع دجاج مرحي. درت طبق عائلي بزاف بنين وتقدموا حتى للضياف تاعكم. راح تحمروا وجوهكم مع الغلايتو، سورتو كي يكونوا عندكم ضياف راح يطولوا شويه. لازم تقوموا بهم، اكرام الضيف واجب. دونك جبت لكم هاد لاغوسات اللي راح تحمروا بها وجوهكم. الريزلت راهي قدامكم، والبنه نتوما اللي راح تجربوا وانتوما اللي راح تعاودوا تقولوا لي رايكم فيها. قبل ما نبداو حبوبات، ما تنساوش دعموا القناه بالاشتراك، تفعيل الجرس، وتبارطاجيو مع حباباتكم هكذا باش العائله تاعنا تكبر. وما تنساوش كثروا لي لايك لي كومونتير هكذا باش لا فيديو تاعنا يطلع. نبداو بسم الله بالطريقه التحضير. هنا عندي كاس تاع الرز العادي. نتوما تقدروا تنقصوا شويه باسكو انا بقى لي كنت سحقيته في وصفه اخرى. هنا جبت الكاسرونه تاعي ولا القدره اللي راح نطيب فيها. درت فيها 2 كيسان تاع ما كيما راكم تشوفوا. زدت فيها قسم مغرف هكذاك تاع الزيت، شويه تاع الملح، وحطيت هذاك الروز تاعي يطيب. هنا البنات ما تطيبوش نص طيب، لازم يطيب لكم تري بيان باسكو هاد البلا ما راحش يدي لنا وقت بزاف في الفوق. ومن بعد نجوز باش نحضر هادوك لي بول تاع الدجاج المرحي. هنا كما قلت لكم عندي 20,000 برك تاع دجاج مرحي، وجدت لي زانغريديون الاخرين. وراح نبدا على بركه الله في طريقه التحضير. جبت هذاك الدجاج المرحي قيس 20,000 برك. راح نزيد معاه كمية تاع الرز، نحاول كيفاش يكون الوزن تاع الرز نفسه هو الوزن تاع البولياشي، باش ما يجيناش كيما نقولوا دولما تاع الرز. لا لا، ماذا بينا تجيب لنا بنينه. وهنا درت 5 فصوص تاع الثوم. الفص الواحد يكون متوسط، اذا كانوا عندكم فصوص كبار ديروا 2 3 يكفوا. زدت هنا قص مغرف كبيره معمره مليح تاع قزبر مرحي. وي قزبر مرحي، باسكو كيما على بالنا الدجاج يجي شويه صامت، لازم له تتبيله يتو. جربوه وقولوا لي رايكم. اما بالنسبه للتوابل، درت مغرف ممسوحه تاع راس الحانوت، مغرف ممسوحه صغيره بيان سور تاع فلفل كحل، ودرت الملح. وراح نعجنهم هكذا بيدي، ما ديروا لهم لا شابلور لا البيض لا يديك لا يجيبك. هاد المكونات برك اللي قلته لكم، ما تخافوش ما راحش يتفتح لكم في القدره تاعكم، باسكو ديجا الروز مع البولياشي هذاك راح نعجنوهم تري بيان بهذه الطريقه. راهي واحد الريحه ما شاء الله. هذا هو القوام اللي راح نتحصل عليه. شوفوا نقدر نشكل دي بولات فاسيلمون. ومن بعد نبدا ندير الحجم اللي حبيته. انا درت بهذا الحجم، الحبه ما هي كبيره بزاف ما هي صغيره. جاوني 20 حبه الله يبارك. ومن بعد نجوز لاصوص. هنا وجدت لي زانغريديون، عندي الثوم، عندي مغرف كبيره معمره مليح تاع فلفل عكري حلو، عندي مغرف ممسوحه تاع راس الحانوت، مغرف ممسوحه تاع فلفل كحل، عندي مغرف ممسوحه صغيره تاع كركم، الملح وريقه تاع الرند. ونجوز انا حبيت نطيب في هاد القدره تاع الطين، هاد الطاجين تاع الطين. درت واحد 4 5 مغارف تاع الزيت. هنا الزيت ديروا كيما تحبوا، ما تقولوا ليش زدتي ولا نقصتي. وربيت هنايا 2 حبات تاع طوماطيش يكونوا متوسطين. ودوك نروح نزيد التوابل. قلنا مغرف كبيره معمره مليح تاع فلفل عكري حلو، باسكو ما كانش عندي طوماطيش. الا كانت عندكم طوماطيش مصبره تاع لي بواط ديروا ونقصوا في الاخر نورمال. درت التوابل تاعي كما راكم تشوفوا. ودوك نزيد 5 فصوص تاع الثوم تانيك في لاصوص طوماط تاعي بهذه الطريقه. ودوك نحطهم فوق النار حتى يبداو يتكتكوا، يبداو هذوك لي زيبيس يمتزجوا مع بعضهم بهذه الطريقه. هنا راهي حمراء برك، لا كاليتي ديماج برك ما كانتش باينه مليح هكذا البنات. ومن بعد كي شفتها بدات تكتك، راح نمرقها ب2 كيسان. الكاس يرفد 200 مليلتر. 2 كيسان تاع الماء دافي ولا بارد كيما حبيتو، ونخلوها تانيك حتى تبدا تغلي مليح. كي تبدا تغلي كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقه، راح نبدا نستف كامل لي بول تاع الدجاج مرحي تاعي بهذه الطريقه، ونغطي عليهم ونخليهم يطيبوا. هنا البنات ما راحش يدي لكم وقت بزاف باسكو الرز طايب والدجاج معروف يطيب ليه. هنا بعد ما طابت لي راهي واحد الريحه ما شاء الله. نديكوريها بزيتون فيولي هذاك.
وريقه تاع الرند. وهذا هو الشكل تاعها كيفاش جات. شوفوا البنات بنه وشكل استادير حطوها لضيافكم وقلبكم مهني، ما كونتخيغ راح تهمر لكم وجهكم، راح كامل يطلبوا منكم هذه الوصفه. بالي كاين بزاف اللي يعرفوها مي كومام دائما ناخذ بعين الاعتبار كامل الفئه تاع الناس. وهذا هو الشكل تاعها في صحن التقديم. جات واش نقول لكم ولا اروع واحد البنه يا البنات، هايله هايله هايله. ننصحكم كامل تجربوا هذه الوصفه باسكو راح تولوا وتدعوا لي وتدعوا لوالديا بيان سور. تقدروا تقدموها مع لابيغي ولا مع لي فريت ولا مع اي طبق واحد اخر. اي طبق حطيتوها معاه. ما ننصحكمش برك بالروز باسكو ديجا هي فيها الروز راح تجي تقهم، هذا ما كان. ما ننصحكمش تقدموها مع طبق الارز. دونك هذا هو الشكل تاعها حبوبات. هكذا نكون وصلنا لنهايه لا فيديو تاع نهار اليوم. نتمنى عفوا الوصفه تكون عجبتكم، طبقوها، تشاركوني بتطبيقاتكم، ما تنساوش لي لايك لي كومونتير، نحبكم بزاف وتهلاو لي في رواحكم. الى اللقاء مع وصفات اخرى ان شاء الله. سلام.